السلام عليكم الزينات، ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا في احسن الاحوال. ان شاء الله فيديوهاتي يلقوكم صحة جيدة، وان شاء الله يلقوكم توجور فرحانات وسعيدات ان شاء الله يا ربي. قبل ما نمروا الوصفة ما تنسوش تنورونا بالصلاة على الحبيب. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه الف صلاة وسلام. وصفتنا لنهار اليوم كيش اقتصادي بحشوة اقتصادية. ما عليكم شيرات، تبعوا الفيديو من الأول للتالي باش تشدوا جميع المعلومات وجميع النصائح ان شاء الله. قبل ما نمر الوصفه شيرات ما تنسوش اللي دخلت معايا جديده نقول لها مرحبا بك، نورتيني. ديري ابوني وفعلي الجرس باش يطلع كاع جديد، كل ما نحط فيديو جديد باش يطلع لك. هذه الهضره للناس اللي يقولوا لي ما راهمش يطلعوا لي الفيديوهات تاعك. ما عليا نقول لكم غير ديروا ابوني وفعلوا داك الجرس باش من كل ما نحط فيديو يطلع لكم. كما قلت لكم شيرات ما تنسوش الى عجبكم الفيديو عاونوني بلي جام ولي كومونتير باش يطلع الفيديو ويشوفوه الناس اللي ما يعرفونيش وينضموا الى عائلتنا، عائله هاد العائله تاعي الصغيره ان شاء الله تعجبكم. وكما قلت لكم اللي دخلوا كاع مرحبا بكم، نورتوني. بسم الله، هنا نبدا الى الوصفه. نجيب هنا 250 غرام تاع الفارينه، ندير 7 مغارف تاع الزيت. الشيرات بغيت نكيلكم هكا كلشي بالمغرف وكلشي باش تفهموا انا هنايا كنت ناويه ندير في نص كاس تاع زيت، ولا قلت نعبر لكم هكا بالمغرف باش المبتدئات يفهموا معايا ان شاء الله. نديروا الملح على حسب الذوق. كما قلت لكم 250 غرام تاع الفارينه وسبع مغارف تاع الزيت. الشيرات كما راكم تشوفوا نبسس الفارينه تاعي، نبسسها غايه كما راكي تشوفي. ندخل كاع داك الزيت في الفارينه تاعي. كما قلت لكم اقتصاديه بلا دهان لا والو. لا عندك كما على بالكم رمضان، سيدنا رمضان راه جاي دخل علينا بالصحه والعافيه ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي يدخلها علينا كما قلت لكم بالصحه والعافيه. وان شاء الله نعطيكم مازال نعطيكم بزاف وصفات اقتصاديين باش توالمكم في هذه الحاله اللي رانا فيها ان شاء الله. كما راكم تشوفوا الشيرات كما قلت لكم بسوا كاع الفارينه هذيك. بعد ما بسستها هنا درت الفرفاره. الشيرات انا درت عيني هو ميزاني ما تبعونيش، دوك نقول لكم شحال درت. المغرف تاع القهوه تاع السكر نديرو نصف ملعقه. ثاني نعاود ندخلها كاع في الفارينه تاعي ونجيب الحبه تاع البيض. نلم العجين تاعي نلم كاع ديك الفارينه حتى نتحصل على عجين طريه. الشيرات اللي عندها الحبه تاع البيض تاعها كبيره تقد تلم غير البيض تاعها. الا ما كفاتكش جيبوا الماء بارد كما راكم تشوفوا. هنا ضفت واحد زوج مغارف هكا كبار تاع ماكله. المهم انتي ضيفيه على حساب العجين تاعك تتلم. كما قلت لكم ما تجروش العجين تاعكم، خلوها طريه وما تخلوهاش ثاني يابسه. المهم طريه كما راكم تشوفوا هكا. نسي غير نلمها الشيرات ما تعجنوهاش، غير لموا العجين تاعكم باش تنجح معاكم. كما قلت لكم هاد لاباط ناجحه 100% واقتصاديه. سيوها الشيرات تجي تتفتت في الفم من تاكلوها تعطيكم واحد الذوق رائع ان شاء الله. كاع جربوها كما قلت لكم اقتصاديه. اللي ما كانش عندها الدهان في الدار ولا دير بهذا الزيت 7 مغارف تتحصل على كيش مملح بنين وخفيف ويتفتت في الفم من تاكليه تحسي بالفتات تاعه. هكا نجيبو سيلوفان نغطو العجين تاعنا نديروه في فريجيدار 10 دقائق يريح. من بعد نجيبو نحلوها في السني تاعنا. الشيرات السني تاع الكيش تاعنا نقول لكم اللي تخاف زعما تلصق لها تدهن السني تاعها بالزيت دهنه كاع غايه. انا ما دهنتاش على بالي باللي ما لصقش. هكا كيما راكم تشوفوا نحل العجين تاعي هكا بيدي، واللي بغات تحلها بالحلال تحلها بالحلال اللي تساعدك حبيبه. انا درتها غير هاك نحلوها. كما قلت لكم شيرات هذه الوصفه اعتمدوا عليها في رمضان، سيدنا رمضان ان شاء الله يدخل علينا بلا هنا ان شاء الله. ما يكونش عندك الدهان ولا كاين لي شحال من وصفه تاع الكيش المملح هذا، كاين اللي يديره بالدهان وكاين اللي يديره بالدهان والزيت. وهنا كما قلت لكم غير ب7 مغارف تاع دهان ديري كيش حجم عائلي كبير يوكل علامه يوكلكم ويشبعكم مع حريره. انا درتها مع حريره كنت صايمه
واللي كان حاضر معايا في الحريره دوك نوريها لكم. كنت دايره لايف نقول لكم دوك تشوفوا كيفاش تحصلت عليها، ونوعدكم نحط لكم فيديو خاص على الحريره هذيك. عفوا، شحال من وحده قالت لي ديري لنا لايف عليه، ودرت لكم عليه لايف. شاولا مازال نوعدكم نحط لكم ان شاء الله قبل سيدنا رمضان، نحط لكم الوصفه، ندير لكم فيديو عليه. شيرات هنا بعد ما درت الكيش تاعي، ثقبته غايه، ثقبوا كاع الكيش تاعكم دخلوه يطيب. هنا نجيب 2 حبات على البيض كيما راكم تشوفوا، والفرماج، هذا الفرماج تاع الكاري، نخلط نرفي كل شيء هكا كيما راكم تشوفوا. الصورة واضحة ومفهومة ان شاء الله. كيما راكم تشوفوا نرفي البيض هذاك والفرماج حتى نتحصل على خليط ثقيل. ودوك نوريكم نعطيكم واحد هكا دوك تشوفوها الشيرات. هنايا كيما قلت لكم كنت دايره الحريره مع هذا الكيش. الحريره تاعي درت لها مرسو تاع الدجاج، اما لا جبته وفتته. دوك تشوفوا معايا شيرات هنا. راني خرجته هنا، طيبته نص طياب، ما شعلتش من الفوق، بدات تحمر غير شويه معايا من التحت. جبدته وندوك ندير له هاد الحشوه. شوفوا هاد الدجاج اللي قلت لكم في رمضان ما كانش عندك الدجاج وكاع، داك المرسو اللي طيبتيه في الحريره جبديه فتتيه وديريه هكا في الوسط، ومن بعد نكبوا عليه داك الخليط. اقتصاديه كما قلت لكم، اقتصاديه وبنينه وتحمر لك وجهك مع العائله تاعك. واللي بغات كيما هكا برك تعتمد على هاد الوصفه تاع الكيش ودير الطون. المهم الحشو اللي عندك حبيبه، انا غادي نقترح عليك هاد الاقتراح، وانتيا اللي عندك ديريه حبيبتي. وهذا هو دوك نفتت كاع هاد الدجاج في هاد السني تاعي، ندور كاع عليه وفي الوسط وكاع في لي كوتي هكا. ومن بعد نكب عليه من الفوق كاع، نكب عليه داك الخليط تاع البيض. البيض انا درت 2 حبات، نتوما تنجموا حتى ل3 حبات تاع البيض. وهذا الفرماج شوفوا نكب كاع من الفوق عليه. شريت فرماج رابي اللي عندها تاني دير فرماج رابي من الفوق. انا ما كانش عندي الفرماج رابي، اما لا كان عندي هذا الفرماج تاع لي ساندويتش عفوا، درته هكا من الفوق، جا عطاه واحد الطعم روعه. المهم شيرات انا راني نعطيكم الحاجه اللي نقد عليها، وانتم ان شاء الله تبعوا الوصفه. ولا ما عجبكمش هذا الحشو ديروا الحشو، كاين بزاف حشوات. ديروا السكالوب قلوه هكا في صوص هكا ديري له لي زيبيس وديري هكا في الوسط، وديري من الفوق تاني هذا الفرماج والبيض. المهم كما قلت لك حبيبه، الحشو اللي عندك واللي سهل عليك هذا هو. انا هذا هو اللي كان عندي، درته معاكم وان شاء الله يعجبكم الشيرات. ان شاء الله الوصفات اللي راني نعطيهم لكم كاع تستفادوا منهم ان شاء الله يا ربي. هكا كما قلت لكم اللي عندها هكا شويه حشيش دير الحشيش من الفوق. انا ولادي للتزيين، انا ولادي ما يبغوش الحشيش، اما لا ديروا هكا رشه خفيفه من الفوق تاع الحشيش، وتاني يعطيكم يزيد يعطيكم الذوق. هكا نكمل كاع التزيين تاعي، ونعاود الشيرات ندخلها في الفرن، نشعل عليه من الفوق وعاود نخليه شاعل من تحت. نتحصل على هذا الكيش. شوفوا كي راهي حمراء، مين تشوفوها حمراء هكا في الاطراف صاي جبدوها هكا ما تتكسر معاكم ما والو. كما قلت لكم اي مبتدئه تنجم ديرها، ونقول لك حبيبه اروحي دير الوصفه وجربيها وردي لي الخبر في كومونتير. ان شاء الله الشيره تعجبكم وتردوا لي كاع بالخبر وتجربوها. ونوعدكم كما قلت لكم مازال وصفات باذن الله، بتشجيعكم الشيرات ان نقدم لكم مازال وصفات ان شاء الله بربي. هذه هي الوصفه لنهار اليوم. نقطع نشوف نسيك نقطع لكم وتشوفوا كي خرجت. تخرج خفيفه ومقرمشه. انا قلت لكم عطيتكم الوصفه، نتوما مين تجربوها تعرفوا واش راني نقول. شوفوا هنا راهي حاميه. شاهدكم حباباتي في الجنه ان شاء الله. الوصفات اللي راني نعطيهم لكم كما قلت لكم راني نفيد فيكم،
وان شاء الله الشيرات تبارطاجيو هذا الفيديو مع احبابكم باش يستفادوا معاكم. ما عليا نقولكم شيرات. وصلنا لاخر فيديو، وان شاء الله نتلاقوا في فيديو جديد ووصفات جديدة ان شاء الله. تهلاو في رواحكم شيرات، نتلاقوا في ساعة الخير. مع السلامة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.